مهرجان الافلام العربية الوحيد او الكبير في اوروبا، وده اللي حصل. حبيت المهرجان، حبيت التنظيم والترتيب، وانا ملاحظ، انا متابع المهرجان من اول ما تاسس، عم لاحظ انه المهرجان عم يتطور كل فترة. تجمع سينمائي ثقافي عربي كثير مهم. مفاجأة سارة جدا، لأنه في دورة الرابعة وكأنه في دورة العاشرة ولا 15.